متابعين متجر جربنا، اليوم جبنا لكم منظفة بخارية ألمانية حلت كل المشاكل اللي كانت بالبخاريات السابقة، ماركة امبليوم مع كارت ضمان سنة. أول المشاكل اللي حلتها هي إضافة الماء ورذاذ الماء. هاي البخارية تقدرون تعبوها وهي شغالة، يعني ما يحتاج تنتظرون تبرد حتى تضيفون المي. الخزان صار بسعة 550 مل، يعني أكبر من قبل، وبخارها صار صافي بدون ما يطلع وياه رذاذ ماء. ثاني نقطة بالنسبة لإضافة المنظفات قاصر وزاهي وغيرها، امبليوم ضافوا بطل خاص تحطون به المنظفات وتستخدموه ويا البخار مباشرة. ثالث نقطة انحلت بالنسبة للطول، ماسحة الأرضيات طولها صار يوصل للسقوف العالية، وضافوا وياها ثلاث وصل، يعني يجي وياها وصلتين احتياط، وهم ضافوا وياها فرشة نحاس تنظف الحديد والزنجان. أما كقوة فبخارها قوي جدا وبطاقة 1350 واط، واستخداماتها معروفة بإزالة الدهون من كل الأسطح. السعر 75 والتوصيل مجاني، سارعوا بالحجز قبل ما ينتهي عرض التوصيل المجاني.